السلام عليكم ورحمة الله. الإعصار أيان يدمر فلوريدا ويتجه لولاية كارولينا متسببا بخسائر بالمليارات. قبل البدء أدعوكم للاشتراك والإعجاب بقناتنا وذر ترند الإخبارية. حتى الحين خلف الإعصار أيان 23 قتيلا ودمر مناطق عدة في ولاية فلوريدا الأمريكية، وتصارع تقدمه باتجاه كارولينا الجنوبية، حيث يتوقع أن يسبب رياحا قوية وسيولا وأمطارا غزيرة وارتفاعا خطرا في منسوب المياه. وبحسب تقديرات أولية قد يكلف مرور إعصار أيان شركات التأمين ما يبلغ 47 مليار دولار، وسيؤثر في النمو الأمريكي خصوصا بسبب انقطاع التيار الكهربائي وإلغاء رحلات جوية والأضرار التي لحقت بالإنتاج الزراعي. وقالت إدارة إنفاذ القانون بفلوريدا في بيان أن الكثير من الضحايا ماتوا غرقا، وتحدثت عدة وسائل إعلامية عن خسائر بشرية كبيرة. وذكرت قناة CNN الأمريكية أن 45 شخصا لاقوا حتفهم. أما حصيلة الخسائر المادية فهي تاريخية، ففي فلوريدا حيث وصل ارتفاع منسوب المياه إلى حد غير مسبوق بحسب رون دي سانتيس حاكم الولاية الواقعة في جنوب شرقي البلاد. هذا وقد غمرت المياه شوارع ومنازل وجرفت قوارب كانت راسية إلى داخل المدن. واستعملت السلطات في كيسمي قرب أورلاندو أمس الجمعة مراكب لإنقاذ سكان محاصرين في منازلهم. وقال الرئيس الأمريكي جو بايدن أن الحكومة الفيدرالية ستواصل التحرك من أجل سكان فلوريدا، وفق المتحدث باسم البيت الأبيض كارين جان بيار. هذا وبعد تراجع الإعصار إلى الفئة الأولى أصبح أيان يحمل رياحا سرعتها 140 كيلومترا في الساعة، ويهدد بفيضانات بحرية قاتلة على سواحل كارولينا الجنوبية والشمالية، كما ورد في أحدث نشرة صادرة عن المركز الوطني للأعاصير الذي وضع منطقة الساحل بكاملها من جورجيا إلى كارولينا الشمالية في حالة التأهب القصوى. وقال رون دي سانتيس حاكم ولاية فلوريدا الأمريكية أن صور المنازل المدمرة في فورت مايز مقلقة جدا، وأنها كانت مركز الإعصار فعلا. وأضاف أنه حتى صباح أمس الجمعة ظل نحو 1,900,000 شخص بدون كهرباء. وللمزيد من الأخبار تابعونا، وصلى الله على سيدنا محمد.